السلام عليكم. دونك من بعد ما شفنا البيلون لاكتيف الباسيف، شفنا لو سي بي سي. دونك اليوم ان شاء الله جا الدور باش نشوفوا الباساج من ريزلتا كونطابل وريزلتا فيسكال، وهي هذه الحلقه الاهم، حيت مادام حنا في المغرب عندنا ريجيم ولا ان سيستيم اللي هو ديكلاراتيف، سيتادير لو كونتريبيابل هو اللي شيديكلاري لامبو اللي بغا، و لادمينستراسيون فيسكال بيان سور الكارد لو دروا ديال لا فيريفيكاسيون بوندون داك لو ديلي ليغال اللي هو دونك افون ليكسبيراسيون بيان سور ديال لا بريسكريبسيون، دونك ديال التقادم. دونك هنا الكالكول هو كلشي، كتكون درتي لا كونطابيليتي بيان سور هذا، ولكن تيبقى لك لا ديتيرميناسيون ديال لامبو، حيت كلشي هادشي علاش كيدور على لامبو ابي. دونك ما بغاوش لا كونطابيليتي، دونك اون شيرش هذاك لا ديتيرميناسيون ديال لامبو ابي على ليطا، وخص بيان سور يكون اكزاكت. دونك في هذه الحاله هذه تيكون عندنا ريزلتا كونطابل، دونك ريزلتا كونطابل دونك سوا بينيفيس سوا اون بيرت. وفي هذه الحاله الا كانت عندنا بيرت راه ما تيعنيش بالضروره ان اوتوماتيكمون كنخلصوا لا كوتيزاسيون مينيمال، حيت يقدر تكون عندنا ريزلتا هنا كونطابل فيها البيرت وتكون عندنا ريزلتا فيسكال بيان سور بوزيتيف. دونك شكون اللي يخليها تكون بوزيتيف ميم سي ان ريزلتا كونطابل اي نيجاتيف؟ هو لي ريانتيغراسيون. يقدر يكون عندك لي ريانتيغراسيون اكثر من هذاك لا ديفيرونس اللي عطاتك لا بيرت، وهنا ترجع عندك ريزلتا فيسكال بوزيتيف. دونك شنو هما لي ريانتيغراسيون؟ لي ريانتيغراسيون هما des éléments qui ne sont pas déductibles, des charges qui ne sont pas liées à l'exploitation, des charges de l'exercice antérieur, ou là des charges qui dépassent un seuil déterminé par la loi. Donc, بالنسبة للريانتيغراسيون نشوفوا هما لي شارج كي نو با لي على الاكسبلوطاسيون. باغ اكزومبل واحد ان شوفور ديال واحد لا سوسيتي دار واحد المخالفه باغ اكزومبل في الطريق وخلص على غرامه. دونك هنا فاش خلص الغرامه، حيت بيان سور لو فيكول سي نون لا سوسيتي، الغرامه تخلصت بان شيك ولا اون اسبيس من لا تريزوري ديال لا سوسيتي. هنا سي اون اموند، دونك انا ريانتيغي علاش؟ حيت لهاد المخالفه ما عندها حتى اوكين فالور اجوتي اللي غتزاد ليكسبلوطاسيون ديال الشركه، دونك هنا ما عندهاش علاقه بالاكسبلوطاسيون. دونك هنا ريانتيغي. باغ اكزومبل قلنا ان هاد واحد نسينا ولا نوبلي ديال واحد اوميسيون ديال واحد لا فاكتور ما دوزناهاش ديال لاني دونك ان موان زا، وهنا يلاه بغينا ندوزوها بيان سور بور ايكيليبري هذاك لا تريزوري ديالنا، حيت سوا خرج الشيكه ولا هذا، دونك بور افوار ان ايكيليبر. هنا سي جو شارج ليكزيرسيس انتيريور، والبرانسيب ديال لي سات برانسيب لا كونتابيلتي جينيرال كان البرانسيب ديال لا سبيسياليزاسيون ديال لي زيكزيرسيس، دونك هنا ما عندهاش علاقه بهذا ليكزيرسيس هذا، دونك اري انتيغري. كاين باغ اكزومبل اللي قلنا ال ديباس واحد لو سو ديتيرميني بار لا لوا. باغ اكزومبل شرينا اون فواتور اللي هو فواتور توريزم كي ديباس 300000، حنا شرينا مثلا ب 600000 ولا 800000، دونك سي اون فواتور دو لوكس. هنا خصنا ريانتيغريو هذيك لا ديفيرونس كي ديباس 300000. وفي هذه الحاله ما تنشوفوش لو موان ديال الريغلومون ولا الموان ديال الشروط، حنا خديناها كريدي او لا ليزينغ او لا خلصناها كونطون ولا نو، تنشوفوا لا فالور. دونك لا فالور سي ال ديباس هذاك 300000 تاع ريانتيغريو، سواء كانت افيك ليزينغ سواء كانت كونطون سواء كانت بان اوتر موان. هادو بالنسبه لي ريانتيغراسيون. كاين امثله كثيره بالنسبه لي ديدكسيون. لي ديدكسيون اش كنقصدوا بهم؟ جوست بور ايفيتي هذيك لا دوبل امبوزيسيون. نعطيكم واحد ليكزومبل. دونك هاد لا سوسيتي اللي سميناها سوسيتي اكس اللي غنخدموا عليها، عندها دي زاكسيون او لا اسوسي في نوتر سوسيتي اللي هي لا فيليال ديالها، وهذيك الاف 1 لا فيليال ديالها باغ اكزومبل دارت بينيفيس ودارت لا ديستريبيسيون ديال هذوك لي ديفيدوند. دونك انا هاد اكس هادي جاوها دي ديفيدوند من عند لا فيليال ديالها. دونك فاش جاوا لي ديفيدوند راه بيان سور جاوا دي ديفيدوند نت، حيت ديجا لا فيليال ديالها خلصات عليهم لا غوتونا لا سورس. دونك هنا انا او نيفو دو لا كونطابيلتي اون فوا تيدخلوا ليا هذوك الفلوس او نيفو دو لا كونطابيلتي سان برودوي، سان برودوي سون ديفيدوند اللي جاوني من عند لا فيليال ديالي. دونك هذوك سون ديفيدوند نت ديجا مخلص عليهم لامبو اللي هو حاليا في 2017 سي 15%. دونك بور ايفيتي هذيك لا دوبل امبوزيسيون هنا تندير لهم لا ديديكسيون ديالهم، وهنا نحل القوس. دونك هنا الفو ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون au niveau هنا في الباساج au niveau ديال لامبو، وخصك ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون. سيبوزون في لو كا ان هاد لا سوسيتي اكس حتى هي دارت دي بينيفيس وبغات ديستريبيوهم. دونك او مومون ديال البروسي فيربال ديال لاسومبلي جينيرال اوردينير رانا خصنا نرد البال بان كاينه اون بارتي من لي برودوي اللي عندها علاقه بيان سور بلي بينيفيس
راه ديجا جاتني من لافيليال ديالي اللي ديجا خلصت عليهم 15%، وهنا في هذه الحاله ما خصنيش انا نخلص عليهم 15% مره اخرى. دونك هادو الامبوزيسيون كتكون او نيفو ديال الكالكول ديال لامبو و او نيفو ديال لا ديستريبيسيون ديال الديفيدون ديال هاد لا سوسيتي. دونك هنا خصنا نرد البال، دونك اون دوبل. بيان سور الا ما درتش ديستريبيسيون ديال الديفيدون راه تبقى ليا تنرد البال غير هنا الكالكول ديال لامبو. دونك هادو هما لي ريانتيغراسيون وهادو هما لي ديديكسيون. من بعد تنشوف شنو هما لي شوز. دونك سي ان ديفيسيت ا رابورتي، بيان سور لي ديفيسيت لي ا ليكسبلوطاسيون سون امبوتابل على 4 ans، دونك لي ديال لا بريسكريبسيون، وهما اللي هما ديال عندهم علاقه بالامورتيسمون، دونك سون ابل لو كوميل دي امورتيسمون فيسكالمون ديفيري، هادوك راه رابورتي سون ليميت. دونك من بعد كنحسبوا دونك الريزولتا كونطابل ديالنا سواء كانت بسين نيجاتيف سين موان ولا سين بلس، تنزيدوا عليها لي ريانتيغراسيون، تنديروا موان لي ديدكسيون تعطينا واحد لو ريزولتا. هذيك الساعه دوك لو ريزولتا تنضربوه في لامبو اللي هو كاين، سواء بيرسون فيزيك كيشوف الباريم، سواء بالنسبه للسوسيتي كيشوفوا لي طول اللي كان شحال هادي بروبورسيونيل، مي دابا تا هو ولا بروغريسيف، سا ديبون لي ترونش اللي كاينين، و تيكالكيل لامبو ديالو. من بعد فاش كيكالكيل لامبو عاد كنكومباريوه مع لا كوتيزاسيون مينيمال، سيغ لو شيف دافير فوا لو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيموم. ديك الساعه كنشوفوا اللي كان كبير هو اللي كنخلصوا. حاجه اللي تردوا لها البال، هادشي كله هو اللي قلنا هنا، سوا دي ريانتيغراسيون، سوا لي ديكسيون، سوا لي زامبيتاسيون ديال الكريدي لا كوتيزاسيون مينيمال اولا ديال لي روبور ديفيسيتير. هادو راه سو سون دي اوبيراسيون اكسترا كونطابل، يعني ما تيدوزوش افيك دي زيكريتور كونطابل، دونك يديرها ان كالكول برا، دونك سي اكسترا كونطابل. الحاجه الوحيده اللي ممكن ديروها الكالكول او نيفو دو لا كونطابيليتي هو داك لامبو اللي كنقلبوا عليه في الاخر، سواء جبناه من لا كوتيزاسيون مينيمال، سواء جبناه من لا ديتيرميناسيون هنايا اللي حسبناه في الباساج، راه هو بوحديته اللي غنرجعوا لا كونطابيليتي. كنديبيتيو لا كلاس 6، دونك 6701 ولا 6705 على حسب واش عندك لياس او لا كوتيزاسيون مينيمال، افيك بيان سور لا كلاس 4 44 57 ان بو ابيي، وعاد كنصل هذاك الكونت 44 57 كونت ابيي. بيان سور الا كان عندي دي زاكونت ديجا خلصتهم اولا عندي ان كريدي ديال ان كريدي دامبو. دونك هذا هو اللي الحاجه الوحيده اللي كدوز او نيفو دو لا كونطابيلتي، لي زوطر سون دي اوبيراسيون اكسترا كونطابل. من بعد قبل لامبو بيان سور تنرد البال نشوف لو دوسي جوريديك ديالي، واش عندي هذا دي زاتينياسيون اللي تعطاو ليا دي زاتينياسيون فيسكال، ولا باغ اكزومبل جي بينيفيسي انا درت اوغمونطاسيون دو كابيتال وستافت 20% ديال لا ريدكسيون ديال لامبو، او لا سا ديبون لا لوا، سا ديبون كل دوسي شنو هما دونك الاستفادات اللي استافد على حساب القانون الماليه والمستجدات ديالو باش كيجي. دونك هذا هو اللي اهم من هذا الشيء، دونك لا ديتيرميناسيون دو لامبو. من بعد كنديتيرمينيو لامبو غنجيو باش نعمروا واحد لو طابلو كون ابل لا ديتيرميناسيون ديال لامبو، وهذا هو الاهم اكثر. دونك بالنسبه لاي واحد بغى يفهم لا فيسكاليتي مزيان راه هنا، دونك هذا الطابلو الا فهمتيه كاملو راح تفهم لا فيسكاليتي كامله. دونك هذا هو الاهم، دونك تعرف تميتريزي هاد لي شوز هادو افيك دي كا براتيك. دونك تعرف انت كيكون عندي ان بليس دامبو، دونك انت شنو هما لي زاكونت فيرسي لي زاكونت هذاك لو مونطون ديال لياس امبيتو على ليكزيرسيس، او لو مونطون ديال لا كوتيزاسيون مينيمال امبيتابل على شحال من عام شحال باقي تسالني، لو مونطون ديال كريدي لا كوتيزاسيون مينيمال امبيتي حتى هو. دونك هذا هنا فين كان الحلقه الاهم، دونك هنا افيك لو شيفر دافير افيك هاد كاع لي زيليمون اللي تيكونوا عندي هنايا. دونك هذا هي الاهم، لا ديتيرميناسيون دو لامبو ولا خصنا نرد البال ونحاول نميتريزيها مزيان، حيت هنا كنهضروا على لا فيسكاليتي، ولا فيسكاليتي اللي باش تردوا البال حيت هي اهم. علاش؟ حيت لا فيسكاليتي سي اون ريلاسيون افيك لي نوفوتي ديال اللي كتجي بهم لا لوا دو فينونس، دونك ديما كاين مستجدات. اما لا كونطابيلتي سي لي فيكس، لا كونطابيلتي سي فيكس في هذوك لي كونت. دونك عندك البيلون من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5، عندك السي بي سي لا كلاس 6 لا كلاس 7، من غير هادشي راه تبقى تديبيتي وتكريديتي، حتى حاجه ما تتزاد. دونك لو ديبي الكريدي افيك هذا تبقى عندك بالونس بيان ايكيليبري، دونك سي تو. بار كونتر لا ديتيرميناسيون دو لامبو راه كل عام خصك تشوف اشنو هي المستجدات اللي كاين في القانون الماليه، واش لو طو دو لامبو تشونجا، شنو هما لي سو عاوتاني اللي طلعوا ولا اللي نزلوا، شنو هما لي طو اللي تشونجا او نيفو ديال لا روتين على سورس ولا او نيفو دو لامبو، شنو هما لي ترونش اللي تحيدوا. دونك هنا لا فيسكاليتي هذا هو الاهميه ديالها، ان ديما خص الواحد يكون تيتبع المستجدات، ديما كاين الجديد، ديما كاين حوايج اللي خص الواحد يفهمهم ويرد لهم البال. وبيان سور كاين دي نوت سيركولير اللي كتحطهم لادمينستراسيون فيسكال في لا بلاتفورم ديالها، اللي كيحاولوا انهم حتى هما يشرحوا لك اكثر، حيت بارفوا كتكون عندك واحد كيفهم هكا ولا خصك تفهم هكا، دونك هي اللي كتحدد لك بالضبط اشنو الفهمه الصحيحه. دونك حتى هنا نتمنى انني فتكم بعض الشيء، ميم سي ان هاد لا فيسكاليتي راه بحر ما يمكنش تلخصو في 10 دقائق ولا في 5 دقائق،
دونك هو موضوع شاسع، ولكن نتمنى ان بعدا نمحنا ليه واحد شويه.